Hey there, champ. Listen up, because I've got something important to tell you. You're not here to just exist, you're here to become the superhero version of yourself. It's time to kick excuses out of the ring and step into the arena of your own life. Remember those times when doubt knocked on your door? Well, it's time to slam that door shut and lock it. You're not defined by your doubts, but by your actions. Your journey begins with a single step, not with doubts whispering in your ear. هنتعلم ازاي نعمل فيديو زي الفيديو اللي شفتوه ده بالظبط، خصوصا ان نوع المحتوى ده المرتبط بالجيم الناس بتحبه جدا وبيجيب مشاهدات عاليه جدا. لو جينا بصينا على اكونت التيك توك ده هنلاقيه بينزل نفس المحتوى اللي بنتكلم عليه بالظبط، كله حاجات تحفيزيه عن طريق الجيم. ولو جينا بصينا على الارباح هنلاقيه $228 بير فيديو، ده رقم حلو جدا. ولو جينا بصينا على الاكونت الانستجرام ده هنلاقيه بينزل برده نفس المحتوى اللي بنتكلم عليه بالظبط، جمل تحفيزيه عن طريق الجيم. ولو بصينا على الارباح بتاعته هنلاقيه $243 بير فيديو ده دلوقتي. فطبعا الارقام دي ارقام كويسه جدا وتدل ان المحتوى ده عليه استهداف جامد. تعالوا نتعلم ازاي نعمل زي الاكونتات دي بمنتهى السهوله ونعمل نفس المحتوى ده بنفسنا. ما تنساش تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه وتفعل زر الجرس، ويلا بينا نبتدي. وهنسيب لكم اللينك بتاع جروب التليجرام تحت عشان نتواصل مع بعض عليه، او في اي حد عايز يستفسر عن اي حاجه. اول خطوه معانا هنخش على موقع بيكسلز، موقع عليه صور وفيديوهات مجانيه كتير جدا. هنكتب في السيرش جيم اند فيتنس، هيظهر لنا مكتبه كبيره جدا من الصور والفيديوهات. هنستخدم منها اللي احنا عايزينه. هنروح ندوس على فلتر وهنختار ان الصوره تكون فيرتيكال عشان تبقى مناسبه للشورت او الريل، وهيظهر لنا مكتبه كبيره جدا من الفيديوهات والصور. هنختار لنا حوالي 5-6 فيديوهات احنا شايفينهم مناسبين عن الجيم، وبعد ما كده هنخلص هناخد الفيديوهات دي ونعمل لها داونلود، وكده احنا خلصنا الخطوه دي. بعد كده هنروح على شات جي بي تي، ودلوقتي الموقع بقى مجاني حتى في مصر، وهنقول له اكتب لنا سكريبت عن الجيم والتحفيز عن طريق مجال كمال الاجسام. وهنقول له شويه حاجات كده، ان اللغه تكون بسيطه، ان الكلمات تكون سهله، ان يكون لها معنى عميق، انه يساعد الناس يطلع احسن نسخه منهم. وهنسيب له مثال كده عن التحفيز، وهنسيب لكم كل الكلام ده في الديسكربشن لو حد عايز يستخدمه. وبعد ما شات جي بي تي يدينا الرد بتاعه هناخد الكلام ده كله كوبي. بعد كده هنروح على موقع 11 لابس، هو موقع مجاني 100%، وهنسيب اللينك تحت في الديسكربشن. وهنختار اي صوت احنا شايفينه مناسب من الاصوات دي. فاحنا مثلا هنختار الصوت بتاع ادم، وبعد كده هنروح زي ما خدنا الكوبي لشات جي بي تي هنروح نعمل بيست لنص الكلام، يعني حاجه تكفينا لمده مقطع او مقطعين عشان تبقى مناسبه للريل او الشورت اللي هي مدتها دقيقه. فاحنا مثلا خدنا المقطعين دول وحطيناهم. بعد كده هنقوم دايسين تحت على جنريت ونستنى لحد ما الفيديو يخلص جنريشن. بعد كده هنقوم رايحين على اليمين وندوس على داونلود، وكده يبقى احنا خلاص خلصنا الخطوه دي ومعانا الصوت اللي هنركبه على الفيديو. بعد كده هنروح على موقع بيكسابي، وهتسيب اللينك تحت في الديسكربشن، ونكتب في السيرش جيم موتيفيشن. هيظهر لنا موسيقى كتيره جدا عن التحفيز، هنسمعهم كلهم ونختار اكتر واحده مناسبه فيهم ونعمل لها داونلود، وكده يبقى احنا خلصنا الخطوه بتاعه المزيكا اللي في الفيديو. كده احنا جمعنا كل الداتا اللي محتاجينها، من فويس اوفر لفيديوهات لمزيكا لكل حاجه. الباقي بس ان احنا نركب كل الكلام ده على بعض ونعمل فيديو احترافي بمونتاج سهل وبسيط، ومش لازم تكون قوي قوي في المونتاج عشان تعمله، اي حد مبتدئ يقدر يعمله بسهوله. فيلا بينا نشوف. هنروح ننزل برنامج كاب كات، وهو برنامج فري تماما للمبتدئين، نستخدمه بسهوله جدا. هنسيب اللينك تحت في الديسكربشن، هنروح نعمله داونلود، وبعد كده هنتعلم ازاي نعمل مونتاج بمنتهى السهوله. هنروح ندوس على امبورت، بعد كده هنقوم منزلين الفيديوهات اللي احنا جبناها كلها، سواء الفويس اوفر او المزيكا او الفيديوهات بتاعت بيكسلز. واول حاجه هننزلها على التايم لاين تحت هو الفويس اوفر بتاع 11 لابس، وهنلاقيه حوالي 30 ثانيه. فاحنا الفيديوهات اللي احنا جبناها من على موقع بيكسلز هنحاول نحط حوالي 6 فيديوهات، كل فيديو حوالي 5 ثواني، او 5 فيديوهات كل فيديو 6 ثواني. المهم نحط يعني في ال 30 ثانيه حوالي 5 أو 6 فيديوهات. وهنحرك الفيديوهات من الجنب هنا زي ما انتم شايفين، هنحركها لحد ما نحط ال5 فيديوهات في ال 30 ثانيه. وهنكرر الخطوه دي في ال5 فيديوهات اللي هنعملهم او ال6 فيديوهات ايا كان، وهنكررها تاني مره. وبعد كده هنقوم مكررينها في ثالث مره في الفيديو الاخير اللي هننزله، زي ما انتم شايفين كده بالظبط. بالظبط زي ما انتم شايفين كده احنا خلصنا الخطوات كلها بمنتهى السهوله. بعد كده هنقوم منزلين صوت المزيكا بتاع بيكسابي اللي نزلناه من على موقع بيكسابي، وبعدين هنيجي نشدها من الجنب كده لحد ما نخلصهم كلهم. بعد كده هنقوم رايحين دايسين فوق على اكسبورت، وهنعمل داونلود للفيديو ونشوف شكله هيبقى عامل ازاي دلوقتي.
Hey there, champ. Listen up, because I've got something important to tell you. You're not here to just exist, you're here to become the superhero version of yourself. It's time to kick excuses out of the ring and step into the arena of your own life. Remember those times when doubt knocked on your door? Well, it's time to slam that door shut and lock it. You're not defined by your doubts, but by your actions. Your journey begins with a single step, not with doubts whispering in your ear. كده احنا عملنا الفيديو بطريقة بدائية جدا. يلا بينا بقى نزود شوية حاجات صغيرة كده عشان الفيديو يطلع معانا بشكل احترافي وحلو. ولو لقينا المزيكا اعلى من صوت الفويس اوفر فهنيجي ندوس على المزيكا تحت على التايم لاين. بعد كده هنطلع فوق على اليمين الفوليوم وهنخليه من 15 ل 25 وده المناسب عشان يبقى الصوت واضح. بعد كده هنروح ان احنا نحط الافكتس بتاعتنا على الصوره وهنختار الافكتات المناسبه اللي هنحطها على كل مقطع من المقاطع. يعني مثلا المقطع الاولاني هننزل له الافكت ده وبعد كده هنروح على المقطع الثاني هننزل له افكت تاني وهنعمل كده في بقيه الخمس مقاطع اللي معانا. والافكتات دي بيبقى ليها لازمه جدا انها بتشد الانتباه وبتجذب العين لما بتيجي تحطها. وده المقطع الثالث اللي هننزله وبعد كده هنخش على الرابع والخامس. ودي خطوه مهمه جدا في الفيديو عشان بتطلع الفيديو بكواليتي عاليه جدا والناس بتحبها وبتبقى دايما بتشد العين كده. وبعد ما نخلص الافكتس بتاعتنا كلها ونحطها هنروح على فلترز وبرده هنعمل نفس الطريقه. هنختار فلتر لكل مقطع من المقاطع عشان سواء مثلا فلتر بلونه ازرق، فلتر بلونه اسود، فلتر فيه صوره دخان. يعني دي حاجه طبعا ايه بنختارها، كل واحد بيختارها زي ما هو عايز. هنعمل برده نفس الطريقه دي. هننزل الفلترز برده على كل مقطع من المقاطع اللي معانا وعشان تبقى مناسبه جدا وتشد العين. هنكمل برضو في المقطع الرابع والمقطع الخامس. احنا بنعملهم بس ببطء شوية عشان الناس تفهمها من اول مرة. وده المقطع الرابع وبعد كده هنقوم رايحين على المقطع الخامس وهننزل الفلتر بتاعه. بعد كده حاجة كمان ناقصانا الترانسيشن، الفواصل ايه اللي بين المقاطع. هنروح ندوس فوق على ترانسيشن وهنختار كفواصل بين المقاطع هنختار واحد. فهنختار مثلا بالمقطع الاولاني والتاني ده وبالمقطع التاني والتالت ده وبعد كده هنكمل برضو بنفس الطريقة الترانسيشن اللي شايفينه مناسب بين المقاطع. وكده احنا بنعمل الفيديو بطريقة احترافية جدا. كده احنا ناقصنا الاوتو كابشن وازاي الكلام يظهر على الصورة. فهنروح ندوس فوق على تكست بعد كده هنختار اوتو كابشنز ونعمل كرييت وهو هيعمل كرييت لوحده للكلام عن طريق الاي اي. بعد ما هيخلص كرييشن هيظهر لنا الكلام بالشكل ده بس هنحتاج منه شويه تعديل. هنلاقي فوق على الشمال بيزك بعد كده هننزل تحت شويه نختار اللون. فاحنا مثلا نختار اللون الاصفر مثلا زي ما انتم شايفين بالشكل ده كده. بعد كده هنقوم واخدين الكلام ومطلعينه في نص الصوره وبعد كده الفونت هنا صغير شويه فاحنا هنطلع هنا الفونت سايز على اليمين وهنكبره انه يكون بالشكل ده. ودي طبعا تقعد تغير فيها براحتك لحد ما تشوف الشكل اللي شايفه مناسب. بعد كده هنروح على انيميشن وهنختار شكل الانيميشن للكلام وهو بيتحط في الصوره بيجي من الجنب او من فوق او من تحت. فالانيميشن دي ممكن تختارها زي ما انت عايز. فاحنا اخترنا مثلا الانيميشن ده مثلا. بعد كده احنا خلصنا كل حاجه هنقوم رايحين دايسين على اكسبورت. بعد كده هنتاكد ان الريزوليوشن 4K. بعد كده ندوس اكسبورت تاني وده هيبقى شكل الفيديو بعد ما خلصنا. Hey there, champ. Listen up, because I've got something important to tell you. You're not here to just exist, you're here to become the superhero version of yourself. It's time to kick excuses out of the ring and step into the arena of your own life. Remember those times when doubt knocked on your door? Well, it's time to slam that door shut and lock it. You're not defined by your doubts, but by your actions. Your journey begins with a single step, not with doubts whispering in your ear. ده شكل الفيديو بعد ما خلص. طبعا انتوا ممكن تعملوا شكل فيديو احسن من اللي انا عامله ده 100 مره. كده انتوا معاكم كل الحاجات الاساسيه في المونتاج بطرق سهله وبسيطه ومجاني 100%. طبعا اهم حاجه هي الاستمراريه في نزول الفيديوهات على تيك توك، انستجرام، فيسبوك، يوتيوب عشان الموضوع بياخد وقت لحد ما الناس تشوف الفيديوهات بتاعتك وتبدا تجيب فيوز كتير وتكسب ارباح. نتمنى نكون وضحنا كل حاجه في الفيديو. لو في اي حاجه مش واضحه شاركنا على جروب التليجرام عليه دعم متواصل على اي استفسار انت عايزه هنسيبه تحت في الديسكربشن او سيب لنا كومنت الفيديو الجاي عايزه يبقى عن ايه. هل نكمل في سلسله المحتوى بدون ظهور ولا نبدا في سلسله التجاره الالكترونيه لمواقع زي امازون مثلا؟ ما ننساش تكتب لنا تحت الفيديو الجاي عايزه يبقى عن ايه. وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه وتفعلوا زر الجرس وان شاء الله نشوفكم على خير. سلام عليكم.